في مثل فلسطيني بيقول الزيتونة بتجيب الزيت وبنت الأصل بتعمر بيت. والمثل العراقي بيقول الزيتونة بتجيب الزيت وأم السحورة بتهدم البيت، يعني آخرته ينقلب السحر على الساحر. أما عنا بسوريا شو بيقول المثل؟ النسوان مثل الزيتون ما بيجوا غير بالرص، هذا الشاطرين فيه يا بعدي، طايشين مثل الزيت على المي. وقالوا الزيتون بتعصر زيت وبنت الأصل بتعمر بيت، وبأيام الزيتون والزيت يا دوب المرة تلم وتكنس البيت. وقالوا يلي أمه بالبيت بياكل خبز وزيت، الله يعين اللي ما عنده أم. وقالوا البيت اللي ما فيه زيت ما فيه بركة، لأنه الزيت عمود البيت. وقالوا الزيت مسامير الركب، جربوا كلوا زيت على الريق بتصيروا اوتوماتيك، كل زيت وناطح الحيط. هيك قالوا الناس. اسمعوا الرسول صلى الله عليه وسلم شو قال: كلوا الزيت وادهنوا به فإنه من شجرة مباركة. والزيتون معروف أنه رب العالمين حلف فيه بالقرآن الكريم، قال الله تعالى: والتين والزيتون وطور سينين. وفي آية تانية: يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. وسبحان الله اكتشفوا العلماء أنه الزيتون والزيت له فوائد عظيمة، واكتشفوا أنه فيه طاقة رهيبة بتحمي جسم الإنسان من جميع الأمراض. هلأ أعظامنا مثل البسكوت لأنه ما عم ناكل زيت مثل العالم والناس، كانوا زمان يشربوه شرب. مشان هيك تلاقي الواحد عمره صار 70 أو 80 سنة ما شاء الله بتلاقيه شباب أكتر من ابن 20. في وحدة بتقلي بالتعليقات إنه طريقتي بالزيتون غلط، قال طريقتها أحسن. إيه ما حدا بيقول عن زيت وعكر.